الرحمة والخلود لشهدائنا الأبرار، واللعنة على قاتليهم وظالميهم من أمريكا والإنجليز والصهاينة وآل خليفة وآل سعود وحكام الخليج الفسق الفجر الذين عاثوا في الأرض فسادا وظلما. هؤلاء الشهداء يبقون شاهدين على ظلم وجور حكام الخليج الفسقة، وستبقى دماءهم تلاحق ظالميهم وقاتليهم. نحن اليوم نقف هنا لنخلد ذكراهم ولنركز في الأرض راية تبقى خفاقة حتى يأتي ذلك اليوم الذي يأتي فيه رجال الله المحمديون العلويون الفاطميون الحسنيون الحسينيون الذين يأخذون بالثأر، ثأر الشهداء التي سفكت دماؤهم على مذبح الحرية. نبقى اليوم على أمل أن نصل إلى قصوركم يا آل خليفة لندكها فوق رؤوسكم.